مرحبا بكم مجددا ومرة أخرى في قناة فاتي إدريس. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة، وإن شاء الله يكون هذا رمضان ما يكونش غلبكم. إذا كما صارت العادة جبت لكم وصفة رمضانية أخرى اللي هو لو بان ماونيس. هذا لو بان ماونيس يعني معروف وينتكل سيرتو تاني بالشربة، إلي تري بون. دونك نوري لكم المقادير التالية، تبعوني. Alors, واش يلزمنا pour le pain maonis؟ يلزمنا à peu près 500 غرام de farine tout usage هايديك، يلزمنا 50 غرام تاع زيت زيتون de préférence زيت زيتون ماشي زيت سانغو. هنايا يلقنا à peu près 150 غرام تاع الماء، حنا نديرو 150 ولا خصنا نزيدو. دونك الوحده والفرينه ديالها كيفاش عامله. حبه بيض فوالا. هنا لقنا à peu près 10 غرام de levure sèche، وإلا عندكم لا levure fraîche ديروها. هنا à peu près 15 غرام plutôt de sucre، وهنا عندكم 10 غرام de sel et aussi quelques grains de pavot، voilà اللي نديروه فوق لو بان ماونيس. دونك نروحو نبداو نديرو في هاد لو بان. دونك انا نديرو بلو بيترا، واللي تقدروا ثاني كيما ديروه اوسي باليد. دونك تقدروا تعجنوا باليد ولا ديروا بلو بيترا ولا بلو باتور، يعني نديرو واش تحبوا. دونك نروحو نبداو نديرو هاد لاباط. الوغ باش نعجنوا هذا الخبز، دونك نديرو اون با يوتيليزي لو كروشي بيان سور اللي هو هذا. On va mettre la farine. Première des choses, نديرو la farine داخل البول. نزيدو لو سيل، نزيدو le sucre. Donc on va mettre quelques des ingrédients secs ensemble. نزيد la levure bien sûr ونحطها في الطاف de préférence، ما نحطهاش فوق le sel، نحطها من هنا هايليك. دونك هادو نزيد له bien sûr الحبة بيض. دونك نخلطو كامل les ingrédients ensemble ونديرو الماء. ندير ان بوبري هاد لا كونتيتي تاع الماء، ولا شفت لاباط تاعي خصها شويه نزيد لها، سينون سي بون. ولا شفتوها جاريه شويه جريتوها شويه، vous pouvez la rectifier par exemple en ajoutant un petit peu de farine. donc لاباط تاعها ما يلاش تجي بزاف جاريه، ما يلاش تجي بزاف يابسه، تجي يعني متوسطه. فوالا سيدتي نسينا نزيدو لها شويه تاع الزيت، ولها الزيت تاعها فوالا. ونخلوها تدور حتى تلمد لنا لاباط. اذا اخواتي هذيك نوتر باط راهي واجده، دونك تعجنت لنا رجعت لنا ليس. نوريها لكم فوالا. دونك كيما قلت لكم درت لها لا كونتيتي تاع الماء اللي كانت عندي لي 150 غرام تاع الماء، مي انا ما زدت لها والو. من نتوما سا ديبون لا فارين اللي عندكم، لا شفتوها مخصوصه شويه زيدوا لها شويه، يعني ما يلاش تجيكم فريمون جاريه بزاف كيما راكم تشوفوا هايليك. ما جايه متلاصقه، ما جايه جاريه، ما جايه يابسه، دونك جايه نورمال متوسطه. دونك هذه هي نديروها تخمر. من بعد ابري 1 اور باغ اكزومبل de fermentation نعاودو نرجعو باش نفاصونيو نو بان دو ماونيس. فوالا إذا أخواتي هاي لك نوتر بات. دونك خمرت كيما راكم تشوفوا. alors on va la façonner des pains maonis. دونك تقدروا توزنوا يعني الخبيزات كيما تحبوا، 250 ولا 200 غرام، يعني واش تحبوا نتوما. moi je vais essayer de partager la pâte en 4 parties égales. voilà نديرها على زوج هكذا، بعد نزيد لها هكذا ونزيد لها هكذا. فوالا دونك قسمتهم en 4 parties égales. دونك chaque partie كيفاش ندير لها.
نوريكم دابا نحلوها بالغلو. دونك نحلوها هكذا هيك، يعني لو فاسوناج نديروه كيما اللي درناه افيك لو بان اولي الا شفيتو عليه. دونك سي لو ميم فاسوناج. نجيبو هاد لابارتي هنا في الوسط ونزيدو نغلقوها دو لوط كوتي هايليك. دونك فريمون تجيكم شويه مزيره. فوالا دونك جبت لابارتي جبتها في الوسط، من بعد جبت لوطخ بارتي تاع لاباط جبتها هنايا وبنزيدها، ومن بعد ندوروها ونحطوها على لابارتي اللي راهي مفتوحه منا. دونك نروليوها شويه هكذا هايليك. فوالا نسيو نحطوها على لابارتي وين كنا ديجا غلقناها، نحطوها هكذا على لو بلاطو. فوالا ها كيفاش تجيكم. دونك نحطوها هنا، نزيدكم لا دوزيام بات. دونك فوالا نسكدوها كامل هكذا بيان كوم يلفو. نسيو كيفاش تقموها، من بعد نحلها بالاولو. هذاك ونجيبها هنا في الوسط كما راكم تشوفوا. فوالا ونعاود نجيب هاد لابارتي من هنايا منا ونبنسيها. فوالا من بعد بيان سور اون فوالا رولي كوم سا، نعطولها لا فورم دان بان دون باغيت. فوالا نزيد نحطها هنايا. الوغ بعد ما فاصيناهم كامل، الوغ نباطيجونيهم افيك ان جون دوف، درتلو شويه تاع الحليب وقرصه تاع ملح. دونك نخلطهم. الحليب هذا سافا ميدي ا لوي دوني اون بيل كولور. دونك درت ان جون دوف افيك ان بو دو لي اي اون بتيت بانسي دو سيل. دونك جو في باتيجوني كامل لا سيرفاس تاع هاد الماونيس. فوالا كامل هكذا. دونك قبل ما يخمر هايليك. sur toute la surface. Voilà. من بعد واش نحكمو لو كوبتور تاعنا. دونك تشرو واحد سبيسيالمون بور لو بان، مي لا تيليزيوه في حوايج اخرين ومن بعد ديروه في لو بان. دونك تشرو واحد سبيسيالمون بور لي بات. دونك هذا يعني يقطع لكم تري بيان لي تري تاع لو بان. دونك اون با لو كوبي كوم سا كامل هكذا. Voilà, sur toute la ligne. Je vais vous montrer أو كيفاش يجيكم، يعني تقطعوه كامل هكذا. Voilà, j'espère que vous voyez. Donc كامل toute la ligne تاع le pain. نخلوه دوكا يخمر. كي يخمر نديرو شويه تاع لو بافي ونديروه في الفوغ. دونك دوكا نخلوه يخمر واحد ساعه ولا نص ساعه، سا ديبون لا تمبيراتور دو لا بيس، ونعاود نرجع لكم. اذا اخواتي هاوليك نوتخ ماونيس. دونك كيما راكم تشوفوا او خمر. هادوك لي زوفرتور اللي درنا لهم بالكيبتور شو كيفاش نتحللنا، تحل تري تري بيان. فوالا دونك الا لقيتكم فريمون هكذا هاوليك. دونك نديرو له شويه تاع لو بافو من الفوق. لو فوق راني شعلتو ا 350 دوغري فرنايت واللي عندها سيلسيوس كوم توجور ا 180. دونك لا دوري تاع طيابو تكون ما بين 30 ولا 35 دقيقه. فوالا قدمت لكم لا كاميرا باش تشوفوا مليح. دونك دوكا نديرو له شويه تاع لو غران دو بافو. دونك لما عندكمش هاد لو غران تقدروا ديروا السانوس شي بلاصتو ولا الجلجلان، يعني واش تحبوا. دونك فوالا جو في فير ان بو ici. Voilà.
دوك نديروه في الفوغ يطيب لنا ابخي 30 à 35 مينوت ان شاء الله. نعاود نرجع لكم. اذا اخواتي جو بونس كو نوتر ماونيز او طاب واجد. نخرجو دوكا من الفوغ. فوالا هاوليك كما راكم تشوفوا طابلنا تري بيان، جانا دوري. دونك نديرو في صحن التقديم ونعاود نرجع لكم. الوغ فوالا كما راكم تشوفوا دونك طابلنا تري بيان، يلي بيان دوري. ميم دوك لي زوفيت لي هادوك لي زوفيرتور لي درناهم جاوه تري بيان. دونك كما قلت لكم العجينه باش يجيكم لو بان هكا بيان ريوسي. العجينه ما يلقش ديروها جاريه، تجي فريمون شاده روحها بيان باش يشد روحو هو تاني. دونك هذه هي. وطيابو ما يلقش طيبوه بزاف. دونك طابلنا من التحت طابلنا من الفوق كما راكم تشوفوا. فوالا وجانا فريمون طري. هاوليك فريمون طري. دونك نقسم لكم وحده وتشوفوها كيفاش عامله بالداخل. دونك هنايا في لو بان هذا تاع لو ماونيز تحبوا تزيدوا شويه تاع لاميليورون، سافا لوي دوني دو لا ليجيرتي وتاني يعطيلو تاني لو فوليوم. تحبوا تزيدوا شويه زيدوا. دونك في لا كونتيتي تاع الفرينه اللي عطيت لكم زيدوا له ا بوبري 5 غرام دو اميليورون. فوالا دونك نقطع لكم اون باغيت وتشوفوها كيفاش عامله من الداخل. الوغ كما قلت لكم نقطع لكم وحده هاك فريمون لي تري مو. هاوليك كيفاش راكم تشوفوا. فوالا هاو طري يعني ميم الماء تحت طري ما هوش يابس. دونك هكذا جينا في نهايه الحصه تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه اللي خيرت لكم ولو بان اللي خيرت لكم. اذا نجربوه يعني حاجه سهله. تبعوا برك لي زيتاب اللي درناهم وكما قلت لكم سيرتو لا بات ما يلاقش تجريوها. دونك هذه هي. الا كاش ما عندكم دي كيستيون ولا خلوهم لي في لي كومونتير اي موا جو ريبوندر. ونقول لكم بقاو على خير وتهلاو في رواحكم وصحه فطوركم وصحه سحوركم. الى الملتقى، الى اللقاء.